إلا بغيتي تعرف واش عندك مخالفة الرادار مسجلة عليك بطريقة رسمية وسريعة، كل ما عليك هو الدخول للموقع ديال وزارة العدل المغربية الخاص بالمخالفات. غنخلي لكم الرابط ديالها في أول تعليق ولا في صندوق الوصف، ومن بعد تدخل الرقم البطاقة الوطنية ديالك، كاين رقم المحضر ورقم البطاقة الوطنية ديالك. إذا كان متوفر المحضر دير المحضر، ولكن غالبا كلشي يدير غير la carte nationale ديالو غتطلع له. المهم مباشرة غادي يبان لك واش عندك مخالفة ولا لا، مع جميع التفاصيل بحال التاريخ والمكان والمبلغ. الطريقة بسيطة كتوفر عليك الوقت حيث ما محتاج تمشي لأي إدارة. المهم ما علينا، كتجي هنا مثلا أنا ندير شي نمرة ديال la carte، هكا، تجربة واحد، حيت أنا واخا درت نمرة ديال la carte ما غاديش تطلع لي. هنا كدير هذاك الكود 8 Y U U كبيرة V، كدير بحث. هنا ما عندك والو، ما غادي يطلع لك حتى شي حاجة. إلا ما عندك والو لا يوجد أي ملف بالمعطيات المدخلة، يعني ما غادي يطلع لك والو. إلا كانوا عندك غيطلعوا لك هنايا كاملين.